ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. الدراسة رقم 3 في 1 مارس 2009 في بولندا إن البطاطس الشيبسي المقلية لا قدر الله ممكن تعمل استهلاكها المزمن التهابات في الشرايين وتعمل كمان التهابات في المفاصل. ابعد تماما عن استخدام البطاطس الشيبسي، عن أكل البطاطس الشيبسي. اوعى بطاطس الشيبسي لا، سواء من بره من السوبر ماركت أو من الإيه أو حتى في البيت أو حتى في اللي انت تشتريها من الايه من المطاعم. خلاصات الدراسات دي في اللي انت تاخد الفايده بتاعه البطاطس بدون ما تاخد الضرر بتاعها، اللي انت لا تاكل البطاطس لا هي مزرعه، ده رقم 1 وانت بتنقيها او وانت بتستخدمها في البيت. رقم 2 اوعى تستخدم البطاطس ابدا خضراء، برضه ارميها، ده رقم 2. رقم 3 البطاطس وانت بتاكلها لا اياك تاكلها مقليه عشان الزيوت وعشان الضرر اللي بيتكون نتيجة قلي البطاطس، سواء مقلية بتتباع في السوبر ماركت عشان الدهون اللي هي المهدرجة اللي بتكون فيها، أو كمان بره في المطاعم. واللي انت ممكن تاكل البطاطس بفوائدها الجامة في اللي انت تاكلها مهروسة أو اللي انت تاكلها فرن أو اللي انت تاكلها في البيت ما تكونش مقليه. اهم حاجه بطاطس مهروسه فرن باي طريقه في البيت كأن مكان، بس ما تكونش مقليه. ان البطاطس منجم البوتاسيوم عشان صحه الشرايين وعشان صحه القلب. خلي بالك ان البوتاسيوم قل هيحصل لك مشاكل مقاومه الانسولين زي السكر. البوتاسيوم قل هيحصل لك اضطرابات في كهرباء القلب واضطرابات في نظاميه القلب، بيحصل حاجه اسمها الريزميا لا نظاميه القلب. ده رقم 2. إن البوتاسيوم قل ممكن يحصل لك ارتفاع في ضغط الدم، فمشاكل السكر ومقاومة الأنسولين، مشاكل القلب، ارتفاع ضغط الدم، كل دي أعراض نقص البوتاسيوم. أنت البوتاسيوم عندك في أكتر حاجة في 3 مصادر. رقم 1 طبعا الملك الموز، رقم 2 يليه البطاطس مسلوقة مهروسة، الفرن بلاش لو سمحت، ابعد منعا باتا عن البطاطس المقلية مش ناقصة ضرر في الشرايين. رقم 3 هي الورقيات الخضراء وكمان السلطة الخضراء. طبق السلطة الخضراء البطاطس المهروسة أو المقلية لأ، المهروسة ماشي، المقلية لأ، البطاطس اللي هي الفرن ماشي، وكمان الموز بتاعنا. دي كلها مصادر البوتاسيوم الآمنة. كمان بيقولك إن أنا لو استخدمت البطاطس مهروسة بانتظام هتمنع جلطات وتورم الرجلين. واي حد عنده تورم في رجله يا جماعه ارتشاح، او تحط صباعه كده صباعك على رجله وتلاقي الصباع بيغرز والجلد ما بيرجعش، اعرف اللي هو عنده مقاومه انسولين في الغالب. طبعا في اعراض الامراض كتيره جدا بتكون الموضوع ده سببها زي مشاكل القلب والكلى والمشاكل اللي هي بتاعه الكبد، ولكن احنا بنتكلم على لا، ده مريض سكر عادي ما عندوش مشاكل في القلب ولا في الكلى ولا غيره. اعرف ان دي عرض من اعراض مقاومه الانسولين، وان ده بيكون بسبب نقص البوتاسيوم. رقم 5 في 16 يناير 2010 ان الشوكولاته بتعالج التذبذب الاذيني، رفرفه القلب، رعشه القلب. لو واحد عنده تذبذب اذيني ما بيعرفش ياكل ايه وبيشرب ايه، انا بقول لك اهو في غذاء منشور عنه دراسه في 16 يناير 2010 في امريكا ان الشوكولاته بتساعد في علاج الاي اف او التذبذب الاذيني. تمام كده. الدراسه رقم 6 في 3 مارس 2017 في اليابان، واربع دراسات تانية شبهها بنفس الطريقه، يعني 5 دراسات بيقولوا ايه؟ اللي انت لو كلت الشوكولاته، وخاصه لو كلتي في السيدات، لو كلتي الشوكولاته مش هيحصل لك جلطه.
بص اسمع معايا، ركز معايا. وانت داخل تقول لها على موضوع هيزعلها، هتقوم تقول لك ايه؟ انت هتجيب لي جلطه. هتقوم تعمل ايه؟ تقوم تاكلها شوكولاته، فيبقى ابرأت ذمتك الى الله. مش هجيب لها جلطه والله، مش الكلام ده. انت بس اطمن، ليه اكلت الشوكولاته الاول، وبعد ما تاكل الشوكولاته من هنا خش عليها بالايه؟ بالخبر اللي انت عاوز تقوله من هنا، او الموضوع اللي انت عاوز تقوله من هنا. يعني بس عشان ايه؟ لحسن يجي لها جلطه بجد وتبقى ايه يعني في رقبتك طول العمر، وتقعد تندم اللي انت قلت لها الموضوع اللي انت عاوز تقوله لها قبل ما تاكلها الشوكولاته. فانا انصحك اهو، يعني قبل ما تقول لك هتجيب لي جلطه قول لها لا ما فيش الكلام ده، انت كلت الشوكولاته فمش هيجي لك جلطه، ما تخافيش. امراض القلب طبعا الموز هو اللي بيظبط حركه القلب، الكهرباء بتاعت القلب. اي حد عنده مشكله في كهرباء القلب لازم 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 موز يوميا. ده اي دكتور قلب بيحفظها لمريض القلب بتاعه. متلازمه الاجهاض القذري، وجود البوتاسيوم يا جماعه في الموز بيظبط اداء الغده القذريه، بتحتاج البوتاسيوم. طبعا متلازمه الاجهاض القذري اللي هو الاجهاد المزمن، محتاج القهوه الكتير عشان افوق. الموز يخلص لك الموضوع ده طبعا، مع منع السكر ومنع الدقيق السم الهاري ده. السمنه البلدي او الزبده بتعالج تصلب الشرايين. الدراسه اتنشرت في 1 يناير 2010 في كندا. اتنشرت في كندا مش في اي مكان. ان السمنه البلدي او الزبده الحيواني فيها ماده فعاله اسمها فاكسينيك اسيد. الماده دي بتعمل ايه بقى يا جماعه؟ بتعالج تصلب الشرايين. يعني لو حد عنده تصلب شرايين هو محتاج زبده حيواني، محتاج سمنه بلدي. نظام الكيتو يا جماعه، الكيتوجينيك دايت، انت ليك في الكيتوجينيك دايت معلقتين كبار حرقت الجرعه، معلقتين كبار سمنه بلدي في اليوم، وبقيه الجرعه بتاعه الدهون بتاخدها من الزيوت طبعا الحميده، زي زيت الزيتون، زيت بذر الكتان، وزيت جنين القمح. الدراسه رقم 1 في 1 ابريل 1999 في امريكا، ان الشوفان بيخفض الكوليسترول الضار في الجسم. انت عندنا الكوليسترول زي ما احنا قلنا نوعين، اللي هو الكوليسترول منخفض الكثافه، وده اللي احنا بنسميه الكوليسترول الضار، واحنا حفظناها لكم قبل كده، قلنا الكوليسترول منخفض يعني واطي، والكوليسترول عالي الكثافه. فاحنا عاوزين الواطي، عشان نحفظها بقى، الواطي يفضل واطي، وعاوزين العالي يفضل عالي. الشوفان بيوطي الكوليسترول الواطي اللي هو منخفض الكثافه اللي هو الضار، وبيعلي الكوليسترول العالي اللي هو عالي الكثافه اللي هو الايه؟ اللي هو النافع. دراسه منشوره في 1 ابريل 1999، استخدامك الشوفان كل يوم باستمرار في اكلك، وهو يا جماعه جميل وطعمه جميل جدا جدا جدا. ممكن تحطه على الخضار، جميل خالص، طعمه جميل جدا. بس ما بلاش بقى شوفان مع رز مع عيش، يعني بوس ايديك، بلاش نشويات كتير على السفره، يعني ارحمنا شويه. الشوفان قلنا نشويات، يبقى خلاص شوفان بقى مع سلطه، بلاش بقى معاه رز بقى معاه عيش معاه فته. خف في النشويات، خف عشان ربنا يكرمك وجسمك يظبط. الدراسه رقم 2 في 1 يوليو 2007 في امريكا، ان الشوفان فيه مواد فعاله بتعالج تصلب الشرايين. يعني انا لو عندي تصلب في الشرايين بتاع دماغي، تصلب في الشرايين قلبي، تصلب في الشرايين رجلي، تصلب في الشرايين اللي بتغذي الاعضاء الرئيسيه بتاعتي زي مثلا الكليتين، عاوز انظف تصلب الشرايين ده. احنا اتكلمنا عن الموضوع ده كتير في الحلقات اللي فاتت، بس من ضمن الاغذيه او الادويه اللي احنا بنستخدمها في كده هي الشوفان. يبقى انا هبدل، لو انا عندي تصلب شرايين، لو ليا حصه رز كل يوم، حصه عيش كل يوم في اكلي من النشويات، بحب النشويات، هبدل النشويات بتاعتي، بدل ما يبقى عيش، بدل ما يبقى رز، يبقى ايه؟ يبقى شوفان. واللي بتديله الطعم القابض، دي الدراسه اللي بتتكلم في استراليا، ان الفينولات اللي موجوده في زيت الزيتون واللي بتديله الطعم القابض قادره على منع امراض القلب والشرايين. يبقى ابا ساده جحه كده. طب لما بيجي لك مريض عنده مشاكل في الشرايين، بتقول له لو سمحت امشي على زيت الزيتون بانتظام، لان زيت الزيتون مهم جدا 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 لصحه القلب والشرايين، لانه بيمنع التهاب الشرايين. فاذا اتوقف التهاب الشرايين، فبالتالي الشرايين هتقوم بوظيفتها كما ينبغي. نرجع نفكركم بحاجه مهمه جدا، ان كلمه التهاب لاي عضو معناها ان العضو ده وظيفته هتفقد او هيقل. يعني انا لما مثلا عندي التهاب مزمن في الكبد يحصل تلف في الكبد، التهاب مزمن في الكلى يحصل فشل كلوي، التهاب مزمن في عضله القلب يحصل كسوف في عضله القلب. التهاب مزمن في الشرايين بتعمل ايه؟ الشرايين بتودي الدم، بتوصل الدم، يحصل مشاكل في توصيل الدم، والشرايين ما عادتش بتوصل الدم كما ينبغي، فالاعضاء اللي بتوصل لها الدم بيحصل فيها مشاكل. واهم عضو الشرايين بتغذيه بالدم،
اول حاجه طبعا قلبك، يليه دماغك، يليه كليتك وكبدك. فاذا حصل عندك مشاكل في الشرايين اعضائك كلها بتتاثر وما بتاكلش ولا تشرب لان ما بيوصلهاش الدوره الدمويه بتاعتها. في 2013 31 ديسمبر 2014 في امريكا ان زيت السمسم فعال جدا في تصلب الشرايين وتخفيض الكوليسترول الضار. احنا عندنا كوليسترول قلنا نوعين، احنا حفظناها لكم في كل الحلقات بنقولها. احنا عندنا الكوليسترول اللي هو منخفض الكثافه او واطي الكثافه، واحنا عاوزين دايما الواطي يفضل ايه؟ واطي. والكوليسترول عالي الكثافه، فاحنا دايما بنحب اللي احنا يكون الكوليسترول منخفض الكثافه قليل والكوليسترول عالي الكثافه عالي. لان احنا الكوليسترول ده يا جماعه في كوليسترول بيودي الدهون للشرايين يسدها اللي هو الكوليسترول اللي احنا عاوزين نخفضه اللي هو منخفض الكثافه، وفي كوليسترول تاني جميل بيكنس بيلم الكوليسترول الوحش الزياده اللي في الشرايين يرجعها لفين؟ لمكانها الطبيعي اللي هو الكوليسترول عالي الكثافه. فكل ما يبقى كوليسترولنا عالي الكثافه عالي والكوليسترول منخفض الكثافه قليل كل ما يكون تصلب الشرايين احنا بعاد عنه. 1 يناير 2011 في ايران السمسم فعال جدا في تقويه عضله القلب. كلام منطقي جدا. النبات الطبي اللي يخفض ضغط الدم، النبات الطبي اللي يعالج تصلب الشرايين زي ما احنا قلنا في الدراسات اللي فاتت، فطبيعي جدا يكون بيعالج برضه ضعف عضله القلب وبيقوي عضله القلب، لان عضله القلب بتتضخم وبتضعف من ضمن اسبابها الرئيسيه هي طبعا ارتفاع ضغط الدم. فلما يبقى عنده شيء بيخفض ضغط الدم بيقلل تصلب الشرايين، اكيد طبعا هيساعد عضله القلب. وده اللي هي الدراسه دي اثبتته في 1 يناير 2011 في ايران ان السمسم فعال في ايه؟ في تقويه عضله القلب. ان الشعير نفس القصه بيخفض الكوليسترول بتاع الدم الضار وبيرفع الكوليسترول النافع. لكن الدراسه دي اكدت على نقطه مهمه جدا، ان تناولك الشعير بانتظام بيحمي قلبك وبيحمي شرايينك من التلف. فانت لو عندك مشاكل الكوليسترول لازم وحتما ولا بد ان انت تستخدم الشعير يوميا بالطريقه اللي انا هشرحها في حلقه النهارده. انا هشرح لك احسن طريقه تقدر ان انت تحضر بيها ميه الشعير وتعمل منه يعني خلطه صحيه بلا منازع فظيعه زي ما هنشرح ان شاء الله النهارده. يعني 26 يناير 2017 في اليابان ان التفاح فعال جدا في علاج تصلب الشرايين. طب ده اللي احنا بنقوله، لو واحد عنده لا قدر الله تصلب في الشرايين بيزور دكاتره كتير قوي، بيزور دكاتره الاوعيه الدمويه عشان رجله مفيش دوره دمويه ما بتوصلش لرجله، بيزور دكاتره المخ والاعصاب عشان دماغه مفيش دوره دمويه بتغذي دماغه، فبالتالي بيحصل له بقى توهان ودوخه والمشاكل الرهيبه بتاعه الدماغ والاعصاب. بيزور دكاتره القلب والاوعيه الدمويه عشان خاطر المشاكل اللي بتحصل في القلب، دكتور القلب فبسبب التصلب الشرايين بتاعه الشرايين التاجيه. بيزور دكاتره الكلى بسبب ضعف الشرايين اللي بتغذي الكليتين وانسدادها. عشان كده القدماء قالوا تفاحه في اليوم تغنيك عن الذهاب لكل دول. ان شاء الله ان شاء الله لو كلت تفاحه كل يوم ربنا يحفظك، حتى هتكون الزياره خفيفه بدل ما الدكتور يكتب دوايين وثلاثه واربعه يكتب دواء واحد يكون ان شاء الله فعال ويكون فيه الفايده ليك. فاكرين احنا كنا قلنا في التجمعات بتاعتنا بتاعت اسرار وفوائد عن النباتات الطبيه اللي بتعالج تصلب الشرايين؟ فاكرين كنا اتكلمنا عن الزعتر وقلنا ان ده سر يعني طول العمر لاهل لبنان. فاكرين عن السمسم، اتكلمنا عن خل التفاح، كل دول ادويه بتعالج او اعشاب او اغذيه بتعالج تصلب الشرايين. اتكلمنا عن بذور الكتان، اتكلمنا عن الترمس. فاكرين الترمس؟ في حلقه الترمس كانت جباره، قلنا ان الترمس ده معمول عنه دراسه اللي هو في 90 يوم بيطير يجي 30% اكتر من 30% من التصلب اللي موجود فعليا. خشوا في الحلقات دي مهمه، خشوا في الحلقات. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.